ساب البرشامة على الأرض. ابنه الثمان شهور كان بيزحف لقاها فخدها وبعدها حصلت الكارثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على أي علبة دواء، على أي شريط برشام، على أي أدوية بنلاقي جملة مكتوبة اسمها يوضع بعيدا عن متناول الأطفال. يعني بالبلدي كده أي علاج يدخل بيتك يا ست الكل خليه بعيدا عن متناول الأطفال علشان ما تدخليش في مشاكل. بس الكلام ده على الأدوية، بالك بقى المخدرات؟ أيوة بالظبط زي ما سمعت كده. من أيام تم القبض على زوج وزوجته بسبب اللي حصل لابنه، واللي حصل إنه الزوج بياخد ترمادول فساب البرشامة أو نسيها على الأرض. معاه ابنه 8 شهور كان بيزحف فخد البرشامة دي. عيل صغير يعني بطبيعته بالفطرة اللي اتولد بيها لقى حاجة على الأرض فخدها على بطنه. ومن بعدها طبعا حصلت له حالة تسمم شديدة، نقلوه المستشفى، دخل الرعاية، حاولوا ينقذوه بكل الطرق لكن مات. تم القبض على الزوج والزوجة بعدها، والزوجة اعترفت ان ابوه مدمن المخدر ده. ومن خلال الفيديو ده بنوجه نصيحة لكل اب وام، اي ادوية تدخل البيت يا ريت تخلوها بعيد عن اطفالكم. بس كده، اشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.